البنات، مرحبا بكم في قناه اميرال. في وصفه جديده. اليوم غادي نحضر معكم كيك في المول العجيب على شكل تارت، كتجي غزاله بزاف وهائله. لهذا الكيك غنحتاجوا المقادير ديالها اللي هما بساط بزاف: جوج بيضات، وكاس ديال سنيده، وكاس ديال الزيت، وجوج معالق كبار ديال الكاكاو المر، كاس ديال ونص ديال الطحين، وخماره، وكاس ديال الحليب، وراس معلقه ديال الفاني. اللي عنده ساشي الفاني يديرها، واللي ما عندوش يدير النكهه. انا اكتفيت غير بالنكهه اللي عندي. بسم الله على بركه الله. غادي نديرو واحد جوج بيضات، غادي نطربوهم مع كاس ديال سنيده، غنخدموهم مزيان حتى كيولي الخليط ابيض. ما حدنا كنخدموها وما حدها هي كتبيض وكتخفى في الخليط. غادي نزيد راس معلقه ديال صاش نكهه الفاني، واللي عنده ساشي يديرها. انا ندير صغير راس معلقه. دابا من تخدمات لي سنيده والبيض والنكهه ديال الفاني، غادي نزيد عليهم كاس ديال الحليب، اي حليب. كنسبقوا الحليب عاد كنديروا موراه الزيت، ماشي الزيت هو الاول. كنزيدوا عليه البنات كاس ديال الزيت. انا هادشي اللي كنحط لكم هنا انا عبرته قبل، هاد حطيته. بعد ما تخلط ليا الخليط مزيان، غادي نزيدو عليه كاس ونص ديال الطحين. غادي ندير معاه ساشي ديال الفاني، سمحوا لي ساشي ديال الخميره الحلوه، وجوج معالق كبار ديال الشكلاط المر. غادي نخوي شويه وغنبقى نخدم غير بشويه حتى غير يتخلط ليا الخليط كامل. ما حدي كنخلط وما حدي كنخدم الشكلاط مزيان مع الخليط. البنات كتجي غزاله هاد الكيك، جربوها تعجبكم، كونوا اكيدين. وخلاص ملي كنزيدو عليه ديك الحشوات ديالها كتجي غزاله بزاف. صافي كتجي خفيفه. راه كنديرو كاس ونص ديال الطحين، كنزيدو عليه جوج معالق كبار ديال الشكلاط المر، هي جوج كيسان، يعني كتجي زوينه بلا ما تزيدو شي حاجه. نتوما شفتوا كيف كتجي خفيفه. البنات بعد ما وجدت ليا الخليط كيف كتشوفوا، غادي نديرو في المول ديالو. انا دهنت المول بالزبده نتوما عارفين، وبلاصه الطحين انا درت الكاكاو المر، ما درتش الطحين باش من من الطيب ليا ما تجينيش دوك الجوانب ديالها بيضين كيف لاحظتوا. غادي نخويه هادشي ريحه فيها غزاله، ريحه ديال الفاني. صافي ها هي البنات كيفاش كتجي. كنديرها دابا في الفران طيب ليا من التحت حتى طيب، عاد نطلع الفوق غير ذهب شويه، ونتلاقاو باش نوجدوا الحشوه والسيرو ديال الكيك.
البنات دابا غادي نخدموا الصلصه او الحشوه اللي غادي نديرو للكيك. عندنا 2 كيسان ديال الحليب، انا عبرتهم وعاد درتهم هنايا. 2 كيسان ديال الحليب. غادي نزيد معاهم كاس ديال سنيده، مزيان. وغادي نزيد 2 معالق كبار ديال الكاكاو. البنات اي حاجه غادي تخدموا بها غربلوها. 2 معالق كبار ديال الكاكاو باش ما توليش حبيبات. و2 معالق كبار ديال المايزينا او النشا. 2 معالق كبار، انا عبرتهم عاد حطيتهم هنايا. نخدموا هادشي مزيان حتى نشوفوا منسجم الخليط كامل. وغنديرو فوق البوطه كيف بدا يغلي نطفي عليه. ديك الساعه غادي نزيد عليه الشكلاط، كاس لاروب ديال الشكلاط ومعلقه صغيره ديال الزبده. هانتوما كنتي تشوفوا نساجم الخليط ديال 2 كيسان ديال الحليب وكاس ديال سنيده و2 معالق كبار ديال الكاكاو المر و2 معالق كبار ديال النشا. دابا غادي نديرو فوق البوطه وغنبدا نحرك، ما نحبسش في التحريك، نبقى نحرك كيف يبدا يغلى غادي نطفي عليه. هانتوما معايا، هانتوما البنات درتو فوق البوطه ويبدا يغلى. باقي ما غلاش، انا مازال كنحرك، ما غاديش نحبس من التحريك باش من يبدا يغلى داكشي ما يتجمعش ليا، حيت مايزينا دغيا كتجمع الا ما حركتيهاش. نبقى نخدم حتى يبدا يغلى. البنات بعد ما غلى ليا الخليط حيدته من فوق البوطه، نتوما كيف كتشوفوا كي تيجي. غادي نزيد عليه كاس ديال الشكلاط دايب، كاس لاروب. وانتوما عندكم ميزانكم عاوتاني، اللي كيعجبو الشكلاط يقدر يزيد. انا درت كاس لاروب ومعلقه صغيره ديال الزبده. هادشي غنخدمو مزيان حتى ينسجم ليا الخليط. راه كيف كتشوفوا راه سخونه، عاد طفيت عليها. شتو دوك اللمعه كيف ولات ديال الصلصه ديال الزبده. هانتوما كيف كتشوفوا كتعرفوا الخليط راه واجد. ملي كتطلعوا الطراب هانتوما ما كيلصقش لكم الخليط، يعني راه واجد. نحاولوا ما نخلوش شي حاجه في الجناب محببه باش ما تبانش لينا نبغوا نديروها في الكيك. صافي البنات، ها هو وجد ليا الخليط ديالي. غادي نديروه في الثلاجه سمحوا لي حتى يبرد شويه باش نخدم به. البنات دابا غادي نخدموا السيرو. عندنا كاس لاروب ديال الماء دافي، راه كلشي كيعرفو، مع ساشي ديال نيسكافي. غادي نخلطها مزيان. هذا هو السيرو باش غادي نسقيو الكيك باش تجينا رطبه. هي ديجا رطبه ولكن كتجينا شويه هشيشه بزاف. صافي البنات، انا خرجت الكيك من الفران، ها هو كيف كتشوفوا. شوفوا شحال خفيف. غادي نسقيه قدامكم.
صافي نحاول نسقيها كامله باش ما تجيناش بلاصه رطبه وبلاصه لا، وما تجيناش ناشفه فيها فازقه. البنات دابا من سقيت الكيك ديالنا غادي نوجد الحشوه هو البنان كيف كتشوفوا. غادي نقطعو الطريقه اللي بغيتو نتوما والذوق ديالكم والاختيار ديالكم. انا قطعته على شكل اوفال، شكل ديال الفقاص. ندير غير 3 تنشوف الا خصني نزيد. البنات دابا بعد ما قطعت البنان غادي نقادو في الكيك. كنبقى غادي مع ديك الدوره حتى كنكمل الدوره وعاد كنعاود، ما نخليش الفراغات. ماشي مشكل واخا يكون عندكم مقطع ما مقادش، ماشي مشكل حيت غيتغطى بديك الصلصه اللي عندنا. وتقدروا ديروا البنات اي فاكهه بغيتو، ماشي ضروري ديروا البنان، تقدروا ديروا التفاح، غير هو عسلوه شويه باش ما يجيكمش ناشف قاصح كما كتشوفوا. البنات بعد ما قاديت البنان هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجي. غادي نخوي داك الخليط اللي كنت خدمت معاكم، غادي نخويه من الفوق، نحاول نسرحو كامل. حتى نقادو ونزيد غير بشويه باش نحاول داك البنان ما يبانش. نتوما البنات كيفاش كتجي. صافي غادي ندخلها للثلاجه حتى تبرد ونقدمها لكم بصحه وراحه ان شاء الله. البنات هذه الكيك ديالي بعد ما وجدات كيك او تارت، وانتم شفتوا كيفاش جات سهله بزاف وغزاله، وحتى في الديكور ديالها انا زوقتها بشويه ديال البسكويت كوفريت كان عندي هرمجتو. نتوما تقدروا ديروا اي حاجه بغيتو، اختياري ديالكم. انا درت شويه كونفيتير دهنته من الجناب وزوقته، وانتم ديروا اي حاجه عندكم. البنات هذه هي الكيك ديالي، كنتمنى تعجبكم وتجربوها بصحه وراحه، وتشاركوا في القناه ديالي وتدعموني بالجيم والبارطاج. وشكرا.